اخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناتنا اريزونا تنقلكم اليوم الى مطعم السندباد الشهير. اليوم اخواني راح ننقلكم فقط الريوق الطيب واللذيذ في مطعم السندباد. الريوق اخواني يتكون من مخلمه، باقله بالدهن، بيض وطماطه، باسطرمه، لحم بعجين، بيض عيون، بيض خبط، لحم بعجين بالبيض، كله موجود هنا في مطعم السندباد. هذا هو، احنا هنا اخواني الان راح نشوفكم هذا لحم بعجين بالبيض، راح تشوفون بالعين المجردة. زين، هذا راح تشوفونه، وهذا البيض لحم بعجين يضيفون له بيض، تطلع أكلة كلش راقية ولذيذة وجميلة جدا. تشوفون أخواني هذه، هذا الريوق في مطعم السندباد في كل يوم. وهذا هو اللحم بعجين يوميا أيضا، هذا شوفوه. وذول الشباب اللي يشرفون، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بكم. شلونكم عيوني؟ صفاء العزيز، سيف العزيز، والشاب الراقي، شلونك عمو؟ زين ان شاء الله، الله يخليكم ان شاء الله. هذا ريوق فعلا بصراحة يستحقون ابناء الجالية ان يتعنون ويتريقون هنا. هذا اخوان اللحم بعجين قاعد تشوفوه، وهذا الفرن، وهذا سيف قاعد يشتغل ويبذل جهد كبير، تحية له. وهذا صفاء محبوب الجماهير، هذا صاحب الأكلات الشهيرة واللذيذة جدا وصديق الجميع. راح ينطينا نبذة مختصرة عن الريوق الكامل هنا في مطعم السندباد. فراس شلونك؟ حبيب قلبي صباح الخير. الله يحفظك. احكي لنا. عندنا ريوق اشكال والوان. تبدي عندنا قص وبيض، عندنا باسطرمه وبيض، عندنا عيون بيض. ما شاء الله كل شيء عندنا وكل شيء متوفر. هذا شنو عيون هاي؟ هاي عيون باسطرمه عيون. يعني شو تقصد عيون غزال لو شنو؟ عيون غزال. عاشت ايدك هاي. هسه هذا خلينا نصوره هذا للاخوة حتى يشوفون بالعين المجردة. هذا بيض وشنو؟ هذا بيض وقص. وقص. وهذا؟ هذا؟ حبيبي هذا chili fry. chili fry. chili fry هذا. زين. زين. وهذا تعال لنا فراس هنا. اخواني هاي مجموعة من الاكلات اللي هي خاصة للريوق. خاصة بالريوق، عندنا بادلة بالدهن. اشر لي عليها حتى. بادلة بالدهن. زين. عندنا المخلمة. مخلمة، نعم. عندنا قص وطماطة. عندنا باسطرمة عيون. كل الاكلات العراقية متوفرة عندنا حسب الطلب اللي يريده الزبون موجود. عاشت ايدك، عاشت ايدك. بعد اخاف ناس شنو عندنا لحمة بعجين حار fresh كله يطلع. موجود، صورناه هذا. والقص كله fresh يوم بيومه. هذا اخواني قاعد تشوفوا هذا القص لحم وقص دجاج. مو فراس؟ يا قص لحم وقص دجاج. هذا قاعد تشوفوه اخواني. هذا في كل يوم قص جديد ولحم جديد. وهذا اخواني هذا الريوق. هذا البيض، انواع البيض، بيض الدهن، بيض باقله. هذا الريوق العراقي الحقيقي المتعودين عليه اخواننا. هذا القص. هذا. والبيض. قص وبيض هذا. هذا قص وبيض وكل شيء. اي. هذا اخوان الريوق اللي ناكد عليه اليوم واللي نصوره فقط. هو طبعا عندهم اكلات كثيرة، لكن احنا ناكد على الريوق اليوم. راح خلي حوالي عني هناك صور. لا تقدم لك. إيه. هاي صوره لفريدون، مدير مطعم السندباد المحبوب والمعروف بأريزونا، واللي الكل ترسل له تحيات. وهذا فراس حبيب قلبي البطل، ملك الريوق. هذا ملك الريوق. اي والله. زين، عاشت ايديكم على هاي المأكولات الشهية، والله هاي تستحق واحد يتعنى لها بصراحة. زين، ريوق محترم بصراحة. هاي اخوان قاعد تشوفوه. زين، يوميا يجهزوا الشباب هنا، يعني يوم بيومه، ماكو شيء بايت ما ادري شنو. زين، هذا شنو فراس؟ هذا حمص ويا قص. حمص، والثاني شنو؟ يا باذنجانية، بابا غنوج. اي. تبولة، زلاطة عراقية. كل شيء متوفر. عاشت ايدك فراس. كل ما تشتهي الانفس موجود هنا. هاي مقبلات يعني. مقبلات هاي، نعم. جميع انواع المقبلات. جميع انواع المقبلات.